اليوم ندير لكم لي ميتازوير ديبلوبلاستيك. ميتازوير هما المتعددة الخلية. ديبلوبلاستيك معناتها فورمي دو دو فeuillets embryonnaires، عندها دو فeuillets. هاد لي ميتازوير ديبلوبلاستيك متكونين من 3 فيليوم. نبداو بسبونجيير ولا باريفيير. كاركتير جينيرو تاعهم باش يتميزوا هما سي دي ميتازوير ديبلوبلاستيك. ديبلوبلاستيك قلنا فورمي دو دو فeuillets embryonnaires اللي هما l'ectoblast et l'endoblast sont séparés par la mésoglie. هاد la mésoglie هي كوش موين جايه بين l'ectoblast et l'endoblast. دوك نزيدو نشوفوها. تميزو تاني انهم des animaux aquatiques، حيوانات مائيه essentiellement marins تسمى بحريه، toujours fixés. نلقاوهم دائما فيكسين par le disque de fixation. ما عندهمش دي زورغان، ما عندهمش لاباراي ديفيني، وما عندهمش اون سيميتري تما هما اسيميتريك. هاد لي سبونجير هما دي زيبونج، باينه بلي ما عندهمش دي زورغان. شفتوك فيهم تقابي جزء منهم الماء يعاود يخرج. ما عندهمش دي زورغان اللي هما الاعضاء، وما عندهمش دي زاباراي، ما عندهمش القلب، ما عندهمش لي زانتيستان. اسيميتريك ماشي متماثلين فيما بيناتهم. دوكا سيستم نيرفو. سيستم نيرفو هو الجهاز العصبي. إلي روديمونتير معناتها بدائي، إلي ديفو معناتها منتشر. ديفلوبمون امبريونير تاعهم يحبس في ستاد غاسترولا. سكيلات كيفاش جايه تاع لي سبونجيير فورمي دو سبيكول، جايين على هذا الشكل. هاد لي سبيكول نلقاوهم كالكير، سيليسيو، اورغانيك. سيليسيو هو سيليكوني، اورغانيك هو عضوي. La paroi du corps est parcourue par de nombreux canaux. قلت لكم فيها فراغات ولا des canaux établissant une relation permanente entre milieu extérieur et cavité gastrique. عندها علاقات فيما بيناتها هاد على جال هاد لي كانو تسمح بدخول الماء وخروجه عبر لا كافيتي غاستريك. assure ainsi l'apport oxygène، يدخل تانيك الأكسجين et les particules alimentaires اللي هي جزيئات الطعام. منين يجوزوا هاد لي بارتيكول اليمونتير اي الاكسجين؟ بار دي بور انالون. نسموهم هذوك التقابي تاع لي زيبونج نسموهم بور انالون. مسام يستنشق تما يخلي المكونات يجوزوا لداخل. بورجونمون ريجينيراسيون. بورجونمون ما تتبرعهم اي الريجينيراسيون هي التجدد. عندهم دو مود دو ريبرودكسيون اللي هما اسيكسوي اي سيكسوي. souvent apparition de formes de résistance. هاد لي زيبونج كي يشوفوا ان دونجي يولوا يديروا اون فورم دو ريزيستانت ولا على شكل مقاومه. دوكا نشوفوا الكلاسيفيكاسيون. علي من بازيو في الكلاسيفيكاسيون تاع لي سبونجير ولا لي زيبونج. نشوفوا على حسب لا ناتور دو لور سكيليت. معناتها نشوفوا الهيكل العظمي تاعهم. ينقسموا ل 3 كلاس اللي هما ايبونج كالكير. الكالكير قلنا حجر الكلس، اكساكتينيليد ولا ترياكسيونيد، وعندنا دي موسبونج. دوكا نشوفوا لا ستركتور دو لا باروا دي سبونجير. نشوفوا الجدار تاع لا سبونجير متكونه من دو فeuillets. قلنا من قبيله هما اكسترن اكتوبلاستيك، انترن اندوبلاستيك. اندو معناتها يدخل، اكتو معناتها يخرج، معناتها اكسترن. بليس عندهم اون كوش موين جيلاتينوس ولا نسموها لا ميزوغلي. هذيك اللي قلت لكم قبل هي اون كوش موين جيلاتينوس تما سائله ولا ليكيد هي جايه. نشوفوا لا مورفولوجي اكسترن d'une forme larvaire des éponges calcaires. A هذه و B هي en coupe longitudinale، مقطع طولي. زيبونج كالكير عندهم ان اوسكول اللي هو هذيك الفتحه اللي تجي من الفوق، عندها تانيك دي سبيكول، عندها دي بور انالون اللي هما هذوك الفراغات، وعندها ان ديسك دو فيكساسيون. زعما هذه درنا لها مقطع طولي. واش نشوفوا دي بور انالون. قلنا بلي نشوفوا هنا دي بور انالون، هاد الدويرات كي درنا المقطع نشوفوهم بهذا الشكل. كاين داخل هاد اللي رايفونسي شويه هي لا ميزوغلي اللي منا لوندوبلاست ما راي من الداخل، وهذه هاد الجهه هي ليكتوبلاست. دوك نزيدو نديرو التكبير. وهذه اسمها لا كافيتي غاستريك ولا الفراغ اللي داخل. هنا يدخل الماء ويخرج منه. كي درنا التكبير واش نشوفوا؟ باللي هذا ليكتوديرم معناتها الجزء الخارجي ولا الفوي اكسترن، منا الفوي انترن ولا نسموه
l'endoblaste. واش فيه هاد l'endoblaste؟ فيه des coinocytes. هامليك les coinocytes هما des cellules. الغول تاعهم هو لا reproduction لا لا nutrition. l'oscule يجي منا باسكو هدايا l'endoblaste. شوفوا هنايا مقطع منا وكبرناه. شوفوا باللي هاد l'endoblaste اللي جاي من الداخل متكون من des coinocytes. وهنايا كاين لا كافيتي غاستريك. هاي ليك لا كافيتي غاستريك هذه هي. هاد لي كوانوسيت عندهم دي فلاجيل باش تسمح بالتحرك تاع لي موليكول اللي يدخلوا من لي بور. لونطري دو جي من ليكتوديرم حتى لوندوديرم. عندنا هنا لا ميزوغلي هذه هذه سي لا ستركتور دو لا باروا ديسبونجيير. دوكا نشوفوا لا ريبرودكسيون شي لي زيبونج. لا ريبرودكسيون اسيكسوي عن طريق البورجونمون اكسترن تبرع الخارجي ولا بورجونمون انترن. وثاني تكون عن طريق لا ريجينيراسيون اللي هي التجدد. عندنا طريقه واحده اخرى اللي هي لا ريبرودكسيون سيكسوي تكون سوا غونوكوريك ولا ارمافروديت. ارمافروديت قلنا في تيبيتازولوجي باللي قادره تكون فيميل قادره تكون مال. الغونوكوريك نسموه ايبونج كالكير و ارمافروديت نسموه ايبونج سيليسيوز. دوكا ندوزو لا غاميتوجينيز. عندنا لا سبرماتوجينيز عندنا لوفوجينيز. لا سبرماتوجينيز كيفاش جايه؟ تيبيك اي انالوج. تيبيك معناتها نموذجي اي انالوج معناتها مماثل ا تو لي ميتازوير. سبرماتوزويد تري بوتي. نلقاو لي سبرماتوزويد صغار سون ليبيري دون لا كافيتي غاستريك. نلقاوهم في لي كافيتي غاستريك puis à l'extérieur par l'oscule. هذاك l'oscule يخرج لنا les spermatozoïdes. L'ovogénèse, production ovocyte 1. Dans la gamétogénèse, on a la fécondation. Elle s'effectue dans la mésoglie. La fécondation sera dans le mésoglie. Les éponges présentent une fécondation indirecte. Les spermatozoïdes expulsés par un individu vont pénétrer dans un autre éponge. Les embryonnaires le plus souvent sont vivipares ou alouda. Après la fécondation, l'œuf se développe dans la mésoglie. En bas, هذاك l'œuf va devenir une larve nageuse. Ou نسموها amphiblastula. Chez la plupart des espèces, نسموهم parenchyma. Chez certaines éponges, معناتها la majorité نلقاوهم des larves nageuses ou la amphiblastula. Et في الفئة القليلة نلقاوهم parenchyma. نلقاوهم تاني recouverte de flagelles محاطة des flagelles. هايليك هادو des flagelles qui est libéré dans le milieu extérieur ديال الجهة الخارجية. Les démosponges sont les plus évolués. تسمى لا كلاس تاعهم هي متطورة كامل. Et l'Hexatinellidés donnent des larves dites parenchyma ولا pupes. Tinellidés يمدونا يرقات نسموهم parenchyma ولا des pupes. في بلاستولا عندها l'ectoderme. هذا هو فيه لا بلاستولا ومنا نلقاو لوندوديرم اللي هو متكون من دي كوانوسيت. الكوانوسيت هي اللي تسمح لنا بعبور هذوك المكونات اللي جو من برا كيما لو ولا لي فلاجيل. سونس دو لا ناج تسمى اتجاه السباحه يكون من ليكتوديرم حتى لوندوديرم. ندوزو للدوزيام فيلوم اللي هو لي كنيدير. الكاركتير جينيرو تاعهم سي دي ميتازوير ديبلوبلاستيك. ميتازوير تسمى متعدد الخلايا. ديبلوبلاستيك معناتها عنده دو فوي امبريونير اكسكلوزيفمون مارين تسمى متفرد انه بحري جاي ايزولي او كولونيو. ايزولي معناتها يكون وحده ولا كولونيو يكون مجموعات. الاسم هذا جا من كلمه يونانيه اللي هي اورتي اللي ترمز للسيلول اورتيكونت كاركتيرستيك دو سي زانيمو. هاد لي سيلول اورتيكونت هما اللي يميزو هاد لي زانيمو اللي هما لي كنيدا. عندنا لي كنيدوسيت اي لي كنيدوبلاست. الكور تاعهم جاي على شكل ساك. شوفوا كيفاش جاي avec un seul digestif اللي هو هضمي pourvu d'un orifice à double fonction اللي هو l'anus et la bouche. قريناها في التيبيزولوجي. entouré de tentacules spécialisés dans la capture. فديك كوكوماريا فروندوزا عندها دي تونتاكول دايرين بلا بوش هكاك. هاديه جايه مسؤوله على لا كابتور تاع التغذيه تاعها باش تتغدى ولا العدو تاعها تحكمه. développement embryonnaire ne se poursuit pas au-delà du stade gastrula. تسمى ما تفوتش الستاد gastrula. l'organisme تاعها كيفاش جاي asymétrie rayonnée ou radiaire.
إشعاعي ولا شعاعي de type 4-6 à laquelle peut se superposer une symétrie bilatérale. تما تجي une symétrie bilatérale. هاد لي كنيدة قادرين يكونوا libre كيما الميدوس ولا فيكسي كيما البوليب. عندهم un système nerveux جهاز عصبي rudimentaire معناتها بدائي. spécialisation des polypes dans une colonie قلت لكم كاين مجموعات colonie polymorphe. Cycle de reproduction présente une alternance entre une phase fixée اللي هي polype et une phase errante اللي هي méduse ولا voie sexuée. La morphologie et structure نلقاو deux formes de morphologie. نلقاو fixé كيما البوليب. شوفوا كيفاش جايه البوليب جايه fixé ونلقاو الميدوس جايين libre. Polype باش يتميزو عندهم un corps cylindrique qui se fixe par un disque pédieux. Méduse elle est nageuse, forme d'une ombrelle ولا البارapluie. شوفوا جايه تشبه البارapluie شويه. La bouche est orientée vers le bas. La bouche نلقاوها هنايا. واش تاني est suspendue par le manubrium. Structure de la paroi. عندنا l'étude d'un type de la classe des hydrozoaires. hydre d'eau douce. اللي نلقاوه في l'eau douce هو ما فيهش الاملاح تما جاي في الوديان. La paroi du corps constituée de deux feuillets اللي هو ectoderme la feuillet externe et l'endoderme هو feuillet interne. Séparé par une mésoglée اللي هي une couche mince gélatineuse. قلتها لكم في الاسبونجير. L'ectoderme est tapissé par des cellules caractéristiques اللي هما cnidoblastes. Donc les cnidoblastes ou la nématoblastes c'est des cellules urticantes خلية لاذعة كيما نقولوا لذعن ذبابة ولا caractéristiques des cnidaires. تسمى هاد les cellules urticantes ولا الخلية اللاذعة هما اللي يميزوا les cnidaires. Particulièrement abondantes تسمى نلقاوهم بوفرة au niveau des tentacules et la bouche. Possèdent un prolongement cytoplasmique. عندهم استطالة cytoplasmia excitable au cnidocyle. Contiennent une volumineuse vacuole cnidocyte nématocyte. عندهم vacuole كبيرة cnidocyte كبيرة et nématocyte. عندهم des capsules urticantes à l'intérieur de laquelle s'enroule en spirale un filament urticant. Il se dévagine et inocule le venin à la proie. معناتها يدمر ويطعم السم للفريسة. هذيك الفريسة تاعو يمد لها السم ويدمرها. تاعو سي لا ديفونس المقاومة. كابتور دي بروا تسمى يكابتوري هذيك الفريسة تاعو. اي باراليز تسمى راه لها تشلل. كنشوفوا لورغانيزاسيون جينيرال دو بوليب. شوفوا منين يتكون البوليب يتكون اون بوش هنايا دي تونتاكول ان ديسك بيديو واسمو لا ميدوس منين تتكون دي غوناد. هادوما دي غوناد امبريل هادوما اون بوش قلت لكم قبل جايه هنايا اي دي برا بوكو. السيكل دو ديفلوبمون دي كنيدر كون ان اوف بعد يولي بلانولا ولا اون لارف سيليي ومن بعد يولي بوليب معناتها يكبر ومن بعد يولي بورجون ميدوزير. من بوليب اللي يكون فيكسي يخرجوا منه دي ميدوس. بورجون ميدوزير معناتها تبرعمات تاع الميدوس. ومن بعد هاد الميدوس تولي ليبر تما تتحرر من هاد البوليب. من بعد يكونوا عندها دي سبرماتوزويد ولا اوفيل تصرى لهم فيكونداسيون بعد يعاودوا يولوا دي زو. خطره يكونوا دي بوليب خطره يكونوا دي ميدوس. هايليك نقولوا فاز بوليب كي تكون منا. من بعد كي يتنحى هذيك البوليب تما تولي ليبر تولي عندنا بورجون ميدوزير. من بعد نولوا في لا فاز ميدوزير. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذه schéma général de développement des cnidaires. Du cas systématique des cnidaires. Elle est basée sur deux critères اللي هما l'aspect de la cavité gastrique. هذاك الفراغ اللي جاي في هذيك الكافيتي gastrique. هذاك الفراغ اللي جاي لداخل. ولا le cycle de développement. L'aspect de la cavité gastrique, elle n'est pas cloisonnée, incomplètement ou complètement cloisonnée. ينقسموا ل 3 superclasses اللي هما hydrozoaires,
scyphozoaire et anthozoaire. عندها هذه دي تونتاكول مارجينو، عندها تاني كيما هذه برك نزيدوا لهم هاد المعلومات اللي هما تونتاكول مارجينو ولا ريزو دو كانو غاستريك. لونتوزوير شوفوا كيفاش جايين، متشبهش بزاف لهذه، شوفوا فيها هكا تخش يد وفيها تفرعات لي سيليي. دوكا ندوزو لو سيكل دو ديفلوبمون. عندنا التيرنانس تما خطره هذه بري دومينانس دي فاز بوليب او ميدوس. تما عندهم قلت لكم هنايا خطره هذه بوليب خطره ميدوس. دوكا الفيليوم الاخر اللي هو كتينير ولا كتينوفور. كتينو معناتها باني و فور معناتها بورتي. لي كتينير هادو دي بورتور دو باني. كاركتير جينيرو تاعهم سي دي ميتازوير ديبلوبلاستيك متعدد الخلايا، عنده دو فeuilles امبريونير. الكور تاعهم en forme de sac. شوفوا كيفاش جاي الكور تاعهم avec une ouverture à double fonction اللي هي la bouche et l'anus. Présence d'une symétrie bilatérale fondamentale. Un solitaire et hermaphrodite معناتها يكونوا وحدانيين et hermaphrodite ما قادر يكون عندهم le sexe femelle après le sexe mâle. sont marins libres pélagiques transparents et carnivores. هما كائنات بحرية حرة بيلاجيك عايشة في الفوقة ماشي في القاع. ترانسبارونت جايين شفافين et carnivores نتاع أكلات اللحوم. عندهم un ectoblast caractérisé par la présence des cellules à propriété adhésive. Coloblaste et de groupes de cellules ciliées. عندهم des coloblastes هاملي كيفاش جايين coloblastes ciliés des cils شوافر. Palette natatoire disposée en 8 angées longitudinales. Présence d'un organe d'équilibration au pôle aboral. في الجهة تاع الظهر عندهم عضو تاع يدير توازن فيما بيناتهم سموه ستاتوسيست. Présence d'une mésogleie épaisse avec un mésenchyme qui se présente comme une ébauche de mésoderme. واش قلنا من قبل على لا ميزوغلي باللي هي une couche moyenne gélatineuse. هذه جايه سميكه تسمى خشينه. هاد لي كتينير هما متطورين اكثر من لي كنيدر في لورغانيزاسيون تاعهم. systématique des ctinaires معناتها التصنيف تاعهم il est basé sur la présence ou absence des tentacules. les tentacules هما هادو. on distingue deux classes نسموهم tentaculés ولا micropharyngien ou atentaculés تما ما عندهمش لي tentacules macropharyngien معناتها جايين الفرنج تاعهم جاي كبير وهادية جاي صغير. خدينا مثال تاع البلورو براشيا بيلو كيفاش جاي. شوفوا عندها اون بوش، عندها دي كولوبلاست هادو اللي جايين هنايا في لي تونتاكول، وعندها دي باليت هادوما سيليي، وعندها تاني هاد الجهه اللي من تحت اسمها ستاتوسيست. واش قلنا على ستاتوسيست؟ هي organe d'équilibration au pôle aboral. دوكا المورفولوجي جينيرال دو بيرو اوفاتا هي خدينا مثال على اتونتاكولي ما عندهاش لي تونتاكول كيما هذه، عندها اون بوش وعندها دي باليت ناتاتوار، هذه باليت سيليي وهذه باليت ناتاتوار، وعندها تاني كيف كيما هذه ستاتوسيست.